كأنه دم ابني، دم ابني ودم مي، كأنه ابني عاق وانقتل، كأنه ابن دجاجة وانذبح. صار ساعة نقاشكم على القاتل. هني جاي تحمون القاتل. انا والله العظيم صار ساعة نقاشنا على القاتل. احنا نقول لكم كل ساعة الاخياط. عندي زلمة، عندي ابوه مشلوط. انا هسه بالنسبة لي جاي ادافع عن من؟ انا ادافع عن مجرم. اليوم العشيرة شمر، قبيلة شمر خواننا وعلى راسنا، والمجرم واحد. لكن اليوم مع الاسف اباوع الدفاع صار ساعة كاملة عن القاتل. هو هذا القاتل. اذا اسمح لي خالي، ابد ما اقبل والله. قبلت لا والله. هذا صار ساعة نقاش عن من؟ نقاشكم على القاتل. هذا الحكي خالي احكي لك. انا عندي زلمة مقتول، المفروض يقلب خدمته. يا خالي احنا جاي نحترمكم. اليوم انا عندي زلمة مقتول، تقول لي المفروض تقول لي انا وياك، تقول لي انا بروتك اريدها. احنا نحكي بالمروه، كل شيء تاخذونه من يمنا. لكن خالي ما اترجاك، لا تثيرون الديوان، خلوا الديوان محترم. تريد تضيع دم ابني؟ انت تريد خالي ابعد مكانك، خلينا نكمل الكلام. ابعد مكانك، خلينا نكمل الكلام. افضل الاعمال الصلاة على محمد وال محمد. خوالي الاعزاء، اليوم مع الاسف صار ساعة ندافع عن القاتل. اذا تسمح لي، القاتل بالسجن. احنا لا ايدنا توصل حاليا بالسجن. القاتل بالسجن راح ينحكم 10 او 15 سنة، ايدنا ما راح توصل له. احنا اليوم جاي شمر تفصلنا وجاي ترضينا. احنا وراء تبرد قلوبنا، من تبرد قلوبنا كل شيء تقدرون تاخذون من يمنا. لكن اليوم احنا اليوم دمنا حار، عندي ابن بعده جوا التراب، ابوه مقتول، امه مقتوله. تعالوا وراها بشهر، شهرين، ثلاثة، هاي عبينا تاخذوها. لكن احنا اليوم الزلمة بالسجن ايدنا ما توصل له. عن احنا نحكي نقول مطلبنا بسيط جدا، عدم الراية. الولد قاتل مجرم، لا راح نوصل له، لا راح نقتله، لا راح نأذيه، نايم بالسجن. الى يوم تهدى قلوبنا، شهر، شهرين، سنة، تهدى قلوبنا وتجون تاخذون عبينا. هذا القصد من هذا. احنا ما عندنا شيء، ما نريد احد يجينا يدوس بيوتنا ويقول تعالوا عم تنازلوا عنا. هذا قصدنا من عدم شد الراية عنا.